كتتبعي شي واد خارجه، كنتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله غنقدم لكم حريشات بالفواكه الجافه كما كتشوفوا في المقادير بسيطه يعني وسهله وفي متناول الجميع، واي واحد تقدر انه يصاوبها. ما نطولش عليكم بزاف. بالنسبه للمقادير عندي كاس تاع السكر الخشن، كاس قل شبر او صبيه حتى انا شحال مقلوبه، كاس قل سميه. انا علاش ما استعملش نصف كاس؟ لان الحريشات تاعي فاش غيخرجوا ما بغيت ندهنهم لا بكونفيتور ولا بتا شي حاجه. نتوما اللي بغيتو دهنوهم بالكونفيتور ممكن استعمال نصف كاس فقط. عندي كاس من الحليب، انا ما استعملتش حليب، استعملت حليب نيدو لانه كيجي شويه بنين. الا ما عندكمش الماء الحليب ممكن يعني تعوضوه بالماء ماشي مشكل، او البرتقال، يعني اما كاس الحليب اما كاس تاع الماء اما كاس البرتقال، يعني حليب عادي او ماء عادي او برتقال عادي، يعني يكون بارد ما سخون ما والو. نصف كاس زيت المائده، وممكن ديروا زيت، يعني ممكن تستعملوا الزبده فقط، ممكن خليط ما بين زيت المائده وزيت والزبده. انا استعملت غير نصف كاس فقط من زيت المائده. عندي بيضه صغيره، بيضه واحده درجه حراره الغرفه. عندي السكر منسم فاني وقبيصه الملح هي هنايا. عندي جوج خمارات من فئه 7 غرام. عندي 250 غرام من دقيق الفينو تكبليه هنايا. وعندي 250 غرام من السميد، يعني السميد ناعم، السميده اللي كنديروا بها البغرير. بالنسبه لهذا الفينو ممكن البنات انكم تستبدلوه، ديروا فقط غير سميتو غير الفورس، يعني ممكن تستبدلوه بالفورس الى ما توفرش الفينو. شنو عاوتاني؟ ماء الزهر. انا هذا ماء الزهر هذا هي باش غادي نمسح يديا فاش نكون كنكورها. عندي هنايا بالنسبه للفواكه الجافه اش استعملت انا هنا القرقاع، واستعملت هذا التمر اللي كيكون في وسطو القرقاع. انا غنوريكم كيفاش بحال هذا، قلت لكم نوريكم كيفاش نوريكم. ها هو كما كتشوفوا، هذا شديته وقطعته يعني بحال هكا. هادو هما المقادير كما كتشوفوا، مقادير اللي بسيطه وسهله. ندوزو ان شاء الله دابا لطريقه التحضير. بالنسبه لطريقه التحضير، اول حاجه انا نسيت واحد الحاجه ما قلتهاش لكم. اشنا هي؟ غادي ناخذ نكحز كاع هاد المكونات هنايا على جنب باش نوضح لكم. غناخذ من الفينو شي 50 غرام، يعني مزال 3 معالق حتى من السميده رقيقه. غتقولوا لي علاش خديتي هادو؟ واش كيبان؟ انا ما عارفاش واش كيبان ولا لا. غتقولوا لي علاش خديتي هذا باش غادي ندير ديك الحريشه تاعي فاش نكورهم. هذا هو فاش غادي نديروه، يعني تقريبا عندنا 100 غرام يعني 150 غرام. مستر راني مقلوبه والله البنات، الا راني مقلوبه. 250 غرام اذا بتكون عندنا 200 بحال هكا. هذا غنديرو جانبا هنايا. غناخذ واحد البانيو بحال هكا. غادي نضيف النواشف، بسم الله على بركه الله. نضيف الفينو، سميده رقيقه، فينو ممكن يزيد الفينو بالكورس كي قلت لكم. نضيف هاد يعني السكر منكه بنكهه تاع فاني، وقبيصه الملح، سكر سنيده. نضيف 2 خمارات حمر ولا شنو كيقول لهم. نضيف هاد التمر اللي قلت لكم.
نخلط هاد النواشف كلها مع بعض كما كتشوفوا بحال هكا. نتوما قطعوه صغر مني انايا، انا قطعته شويه كبير غنتعذب فيه شويه. نتوما قطعوه شويه صغير. غادي نضيف الزيت، يعني زيت المائده، وغادي نبس مزيان هذا حتى نبس مزيان هاد السميده. نبس هاد الزيت ثم جاب لي يلاه بحال تندوز كسوخ. كما كتشوفوا غنضيف بسم الله بيضه واحده، الحاجات كيجيو بنينين زوينين بزاف. غنضيف حليب بسم الله. البنات والله ما عرفت واش تصور فاش كنت كنحط المقادير، فاش زعما خلطت ولا لا ما عرفت، حيت حتى درت ولقيت الكاميرا طفات. ما شاء الله صافي. المهم الا ما كانش تصور ما عرفتش تنقلب واش تصور ولا لا. انا ضفت النواشف هما الاولين حتى خلطتهم مزيان، وضفت نصف كاس الزيت يعني وبسست داك السميده تاعي والفينو. وقلت لكم ممكن تبديل الفينو بالفورص، داكشي كيبقى على حسبكم نتوما وعلى حسب متوفر يعني في البيت. وضفت يعني بيكي باودر، ضفت سكر يعني منسه بفاني، شويه الملح، قبصه الملح، بيضه، وخلط داكشي كله مزيان، تخلطو مزيان. عاد ضفت يعني الحليب، داك الكاس الحليب كاملو. هانتوما دابا كما كتشوفوها غنخليوها غير واحد 2 دقائق حتى 3 دقائق. ونضيف مازال شويه ديال سميتو زوز دقائق حتى 3 دقائق، حتى يعني هادشي يتخلط لي، يعني تشرب ليا غير شويه لانها كتشرب دغيا غير شوي. ونتلاقى معكم ان شاء الله باش كي غندير حتى نكورها من بعد ما مرات هذيك 2 دقائق. هانتوما هكا ما يخلوش بزاف. دابا غناخذ شي طريسيب غنضيفها، ندير فيها هذا ماء الزهر اللي قلت لكم. بقى غير شويه بسم الله. وهذا شفتوا داك اللي بيت. دابا غناخذ غندير يديا شويه ديال ماء الزهر. هانتوما بحال هكا تكونها كديرهم دوره كما كتشوفوا. غنخلط الدنيا كامله معاهم. هكا ونضغط عليها ونحطها واحد السنيه اللي غنكون فرشها اما برق الزبده اما دهنها. غندهن يدي بشويه. كتيقوني هذه زوينه بزاف بحال هكا. نتوما انا ما بغيتش ولا غنديرها في الشكل السلطه. كنضغط عليها بحال هكا شويه، كنضغط عليها شويه الا اصلا كتشقق دغيا. غناخد الزيت
كنسى ندهن يدي. المهم انا غنكمل هاد الكميه اللي عندي. اصلا قلت لكم دغيا كتشقق هي فخص غير بالمعلقه وصافي. المهم انا مبغيتش الفيديو يكون طويل، انا غنكمل الكميه كامله ونتلاقى معكم ان شاء الله. الفران خصو يكون سخون قبل غير بشي 10 دقائق ولا 5 دقائق. يعني كي سميتو كنخشيوها لتحت حتى كتشقق، عاد كنطلعوها لفوق او كنشعلوا عليها لتحت. تقلبت. المهم الغاز كتحطوها لتحت حتى كتشقق لكم، عاد كتطلعوها للفوق باش طيب من التحت. بالنسبه للفران ديال الضو انا هضرت لكم على الفران الغاز تاعي. بالنسبه للفران الضو كتشعلي الفوق هو الاول حتى تشقق، عاد كتشعلي لتحت وصافي. انا ما نطولش، ما بغيتش نطول بزاف بلا بلا بلا، انا نخليكم يعني حتى نطيبها ونرجع معكم باذن الله. انتم البنات من بعد ما كملت الكميه كامله خرجت ليا 23 با، يعني راه ماشي سهله، راه يعني غير 200 غرام كما قلت لكم. ديك 50 غرام ها هي اللي بديت كنفند فيها. هادو هادشي اللي شاط ليا منها. نتوما يمكن لكم تاخذوا جوج معالق صافي هاي يكفيكم. انا خديت كما شفتوا 3 وراه شاط ليا. دابا الفران راهو كيسخن، خص تدخل الفران سخون. المهم كما قلت لكم قبيله من الفوق حتى تشقق، عاد ننزلوها عاوتاني لتحت ولا نشعلوا عليها من التحت. انا غادي ندخلها الفران ونتلاقى معكم ان شاء الله في طبق التقديم. هانتوما من بعد ما خرجتها من الفران كما كتشوفوا يعني ولي زوين فيهم ما كيلصقوش، يعني واخا ما دهنت لا طا ولا والو. وإلا خفتوا انهم يلصقوا لكم فديروا ورق الزبده. انا غنخليهم حتى يبردوا. نتوما تشوفوا دايره غير هاد الفوطه تحتهم حيت راه سخون بزاف. غنخليهم حتى يبردوا ونتلاقاو في طبق التقديم. البنات هانتوما كتشوفوا هادو هما الحريشات ديالي. هانتوما كيجيو رائعين اللي قلت لكم بهاد بالقرقاه. نتوما الا ما بغيتوش ديروا القرقاه ممكن ديروا غير الزبيب، ممكن ديروا اللوز اللي عندكم. هانتوما كيما كيجيو رائعين، كيجيو حتى من هنايا. هانتوما كيجيو محمرين من هنايا غزالين بزاف. انا غادا نقطع لكم وحده. هانتوما بعد ما قطعت كما كتشوفوا كيجي هذا التمر اللي في وسطو القرقاع كيجي زوين بزاف. هانتوما كتجي رائعه كالعاده. اذا عجبتكم حلقه اليوم ما تنساوش تعملوا لي لايك وتشاركوا في القناه بالضغط على الزر الاحمر الموجود اسفل الفيديو، زر الاشتراك باش توصلوا جديد القناه تاعتي. كنشكركم بزاف بزاف على كل وحده خلات لي تعليق او كل وحده ضغطت على زر سبسكرايب او ابونيم او اشتراك. كنشكركم بزاف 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 وكل ما الشكر قليله في حقكم. وكنقول لكم كلماتكم انني غنعطيكم الجديد كاع اللي في جهدي. شكرا بزاف بزاف. السلام عليكم.